تقول قدام ربنا. ماشي. اخد بس الورق ده اتفضل. ونروح مقطعينه كده. ماشي. كده الناس دي مش مديونانه ماشي. وما تاخدش منهم حاجه. ماشي. في مبادره ساعد غيرك اللي بيعملها مذيع الحاره، ورب العالمين اللي عاملها، اللهم امين، يستخدمنا ولا يستبدلنا. النهارده هنعمل مبادره جديده. معدينا النهارده على عم عاشور. عم عاشور تاجر بطاطس وطماطم وبصل وادوات البيت عليك. ممكن نعرف النهارده عم عاشور، مش عايز اسماء الناس، انا عايز اعرف بس عليهم قد ايه مديونين لك، بقد ايه، وطلع لنا الكراسه وقول لنا مديون بقد ايه، الناس مديونه بقد ايه. اتفضل، ده ادي الورق اهو. 40. ودي عيله واحده دي. ايوه. 530 و20 310. والحاجه ام فلانه عليها 320 و120. طب تعالى نجمع 120 320 دول 1370 جنيه. راجع كده وقول لي مظبوط. مظبوط يا دول 1400 جنيه. انا عايز 30 جنيه. عمرنا ما نحرم الناس ابدا. اللي معاه ياخد واللي ما معاهوش ياخد.